جماعة التبليغ جماعة قريبة العهد، أسست في منتصف القرن ال14، ومؤسسها هو محمد إلياس ابن محمد إسماعيل، وقد بدأ تعليمه على يد أخيه محمد يحيى، وحفظ القرآن وقرأ في بعض كتب الحديث كعادة أهل الهند، وذهب إلى مدرسة ديوبند ودرس فيها الفقه الحنفي، وأخذ البيعة الصوفية، فبايع شيخه رشيد أحمد، ثم لما مات شيخه رشيد جدد البيعة على يد خليل أحمد، وأجازه هذا الشيخ في مبايعة غيره على الصوفية، يعني أصبح يبايع بعد أن كان يبايع. وكان معروفا بالمرابطة عند القبور والمجاورة للقبور، فهو في عقيدته ونشأته وعبادته على منهج الديوبنديين، وفي العقيدة ماتوريدي كغالب الأحناف، العقيدة الماتوريدية، وفي السلوك والطريقة هو صوفي، وهو في الفقه حنفي المذهب، وكان أمير جماعة التبليغ، ثم استخلف ابنه محمد على إمارة التبليغ، وكان محمد على طريقة والده، ومما عرف عنه أنه كان يجاور عند قبر والده، فكان يقضي الوقت الطويل بجوار قبر والده مغطيا رأسه مجاورة عند القبر. وهذا المعروف عند الصوفية بالمراقبة، الجلوس عند القبر والانقطاع عن الناس وتغطية الرأس والوجه يسمونه مراقبة. وكان على العقيدة الماتوريدية وعلى الطريقة الصوفية. هذا محمد يوسف الأمير الثاني لجماعة التبليغ هو الذي ألف كتاب حياة الصحابة، وكتاب حياة الصحابة ألف للعرب الذين ينتسبون إلى جماعة التبليغ، لأن للتبليغ كتابين ألفا خاصة للجماعة، تبليغ نصاب وهذا لغير العرب، حياة الصحابة هذا للعرب. يقول الشيخ حمود التويجري رحمه الله، وهو من أعرف الناس بجماعة التبليغ، وهو عالم عدل معروف عند أهل العلم، يقول: حياة الصحابة لمحمد يوسف مملوء بالخرافات والقصص المكذوبة والأحاديث الموضوعة والضعيفة، وهو من كتب الشر والضلال والفتنة. ثم بعد وفاة محمد يوسف تولى إمارة الجماعة الأمير الثالث لها، وهو إنعام الحسن، وكان على طريقة من تقدموه، فهو على الطريقة الصوفية وعلى العقيدة الماتوريدية. كتب رسالة بخطه وفيها: البيعة في الطرق الصوفية رائجة ومنتشرة في شبه القارة الهندية، والواقع أننا إن لم نبايع هؤلاء الذين يصرون علينا بذلك فإنهم حتما سيبايعون غيرنا، يعني نحن نبايعهم، لأن لو لم نبايعهم سيبايعون غيرنا ونحن حريصون عليهم. يقول الشيخ حمود التويجري رحمه الله عن هذا الأمير إنعام الحسن، قال: وهو يبايع التابعين له على 4 طرق من طرق الصوفية، وهي الجشتية والقادرية والسهروردية والنقشبندية. قال: فأما أفراد جماعته من العجم فإنه يبايعهم على هذه الطرق 4 بدون تحفظ بكل صراحة، وأما العرب فإنه يتحفظ منهم ولا يبايع إلا من وثق به منهم من السذج الذين يحسنون الظن بالتبليغيين ولا يعرفون أنهم أهل بدعة وضلالة. وهناك كتاب معروف عندهم هو فضائل الأعمال، ألفه محمد زكريا، وهو زوج بنت محمد إلياس مؤسس الجماعة، وقد كان يعد عالم الجماعة إن كان فيهم عالم، فإنهم لا يهتمون بالعلم وينفرون من العلم. والمعلوم أن جماعة التبليغ تقرر ما هي عليه وتنفر عما يخالفها بالقصص والأمثلة، رب على
هذا. يعني مثلا يقولون العالم مثل البئر والداعية مثل النهر. البئر لا يأخذ منه إلا من جاء إليه وتعب حتى وصل إليه، ويتعب حتى يخرج الماء. أما الداعية فهو مثل النهر يسير والكل يستفيد منه. الذي يحصل في نفوس السذج من هذا المثال أن الداعية أفضل من العالم، وأن الخروج للدعوة أفضل من المرابطة لطلب العلم. يقولون مثلا يعني هذا منهج عندهم في ترسيخ ما يريدون والتنفير عما يخالفه. يذكرون القصص مثلا حتى يعني يجعل الشخص يعتقد أن لهم فضائل وأنهم ما شاء الله يعني على خير وأن الله يكرمهم. يذكرون قصص، قالوا في جماعة من الإخوة ذهبوا إلى الدعوة وانتهى البنزين في الطريق، وقفت السيارة، ماذا يفعلون؟ وضعوا الماء فاشتغلت السيارة وسارت. هذا نصر الله، إن الله يدافع عن الذين آمنوا. كان أحد الإخوة اشترى لحما فمر بالأحباب في المسجد وجلس معهم ومعه اللحم، ثم أخذ هذا اللحم وذهب إلى بيته، فطبخت المرأة اللحم فما استوى، وزادت عليه الطبخ ما استوى، فذهب إلى الشيخ وأخبره، فقال أنت ماذا صنعت؟ قال أنا جلست مع الأحباب، قال هذه البركة نزلت على هذا اللحم. إلى غير ذلك من القصص التي يجذبون بها قلوب السذج، وهذا كثير، وهذا منهجهم، لأنه ليس عندهم علم يقيمون عليه الدعوة، وإنما هي يعني الأمثلة التي يذكرون. محمد زكريا هذا هو مقدم عندهم وكتبه معتمدة، وطلب منه الشيخ محمد إلياس أن يؤلف كتبا خاصة لجماعة التبليغ. وهذا يا إخوة حتى يفصل الجماعة عن غير شيوخ الجماعة، ما يحتاجون إلى كتب، يأخذون كتب الجماعة. وهذا أيضا هذا عالمهم المقدم والذي كتبه معتمدة أيضا على الطريقة الصوفية. وكان يقول إن التصوف هو أقرب الطرق لإيجاد التعلق بالله. إن التصوف هو أقرب الطرق لإيجاد التعلق بالله. وقد أجازه خليل أحمد بالمبايعة والإرشاد، يعني يبايع غيره. وقد بين الشيخ حمود التويجري رحمه الله ما عليه محمد زكريا بأنه ديوبندي جشتي نقشبندي، يعظمه جماعة التبليغ ويسمونه ريحانة الهند وبركة العصر، وهو على طريقة صوفية، وهو مؤلف أيضا كتاب تبليغي نصاب. وقد حوى هذا الكتاب من البدع والخرافات والضلالات بل والشركيات الشيء الكثير. ولذلك جاء سؤال للجنة الدائمة نصه: الشيخ محمد زكريا رحمه الله من أشهر العلماء في الهند وباكستان، وخاصة في أوساط جماعة التبليغ، وله مؤلفات عدة، منها كتاب فضائل الأعمال، حيث يقرأ هذا الكتاب في الحلقات الدينية في جماعة التبليغ، وأعضاء هذه الجماعة يعتقدونه مثل صحيح البخاري. قال السائل: وكنت منهم، وأثناء قراءة هذا الكتاب وجدت بعض القصص المروية قد صعب علي فهمها واعتقادي عليها، فلذا أرسل إلى لجنتكم كي تحل مشكلتي. من هذه القصص قصة يرويها السيد أحمد الرفاعي، حيث يقول إنه بعد أداء فريضة الحج لما زار قبر الرسول صلى الله عليه وسلم وأنشد الأبيات التالية قائما أمام قبر الرسول صلى الله عليه وسلم، حيث قال: في حالة البعد روحي كنت أرسلها تقبل الأرض عني وهي نائبتي، وهذه دولة الأشباح قد حضرت، فامدد يمينك كي تحظى بها شفتي. بعد قراءة هذه الأبيات خرجت اليد اليمنى للرسول صلى الله عليه وسلم فقبلتها. طبعا هذه الرواية الصوفية ذكرها السيوطي وغيره، ويرددها الصوفيون في كل مكان.
قال: في ضوء هذه القصة أريد أن أسألكم، هل هذه القصة لها أصل؟ وما رأيكم في كتاب الحاوي للسيوطي، لأن القصة تنسب إليه؟ وإذا كانت هذه القصة غير صحيحة فهل تجوز الصلاة خلف الإمام الذي يروي هذه القصة ويعتقد ما فيها؟ وهل تجوز قراءة مثل هذه الكتب في المساجد، حيث يتلى هذا الكتاب في مساجد بريطانيا لجماعة التبليغ؟ أرجو من المشايخ الكرام الإفادة والجواب. هذه القصة باطلة لا أساس لها من الصحة، لأن الأصل في الميت نبيا كان أم غيره أنه لا يتحرك في قبره بمد يد أو غيرها، فما قيل إن النبي صلى الله عليه وسلم أخرج يده للرفاع أو غيره غير صحيح، بل هو وهم وخيال لا أساس له من الصحة ولا يجوز تصديقه. ولم يمد يده صلى الله عليه وسلم لأبي بكر ولا لعمر ولا لغيرهما من الصحابة فضلا عن غيرهم، ولا يغتر بذكر السيوطي لهذه القصة في كتابه الحاوي، لأن السيوطي في مؤلفاته كما قال العلماء عنه حاطب ليل يذكر الغث والسمين. ولا تجوز قراءة كتاب فضائل الأعمال وغيره مما يشتمل على الخرافات والحكايات المكذوبة على الناس في المساجد أو غيرها، لما في ذلك من تضليل الناس ونشر الخرافات بينهم. وقال الشيخ حمود التويجري رحمه الله: وأهم كتاب عند التبليغيين كتاب تبليغ نصاب، الذي ألفه أحد رؤسائهم المسمى محمد زكريا، ولهم عناية شديدة بهذا الكتاب، فهم يعظمونه كما يعظم أهل السنة الصحيحين. وهذا الكتاب فيه بدع وضلالات كثيرة، وهو كتاب مقر. أنا أريد أن أقول بهذا الأمر أن جماعة التبليغ جماعة صوفية بدعية في ذاتها، بدعية بما فيها. بدعية في ذاتها لأن لو عرضناها على الآية التي ذكرناها لما انطبقت عليها الآية، وبدعية بما فيها من الأصول التي ذكروها وبالبدع التي فيها من كتبهم المعتمدة. يعني هذا الكتاب تبليغ نصاب فضائل الأعمال فيه تقرير التوجه إلى القبر، قبر النبي صلى الله عليه وسلم، ومخاطبة النبي صلى الله عليه وسلم وسؤاله الشفاعة، بأن يتوجه إلى القبر ويقول: يا رسول الله أسألك الشفاعة وأتوسل بك إلى الله. وفيه الحث على الدعاء بأن يغفر الله الذنب بفضله وفضل رسوله. وفيه أن الأولياء والأبدال والأقطاب يشتركون في الحج من جميع العالم، وعلى الأتباع الحرص على الاستفادة من فيوضاتهم وبركاتهم. وهذه كما تعلمون خرافات صوفية، فالصوفيون يعتقدون أن شيوخهم وأقطابهم يذهبون إلى الحج كل عام بدون وسيلة، بل بعضهم يعتقد أن الشيخ يصلي في المسجد الحرام جميع الصلوات. قالوا له: شيخك لا يصلي معنا، قال: يصلي في المسجد الحرام، إذا أذن المؤذن يمد رجله فإذا عند الكعبة يصلي ويرجع. وبعضهم في أفريقيا يعتقد أن الله أجرى فرعا من زمزم للشيخ، ففيه بئر بجوار الشيخ، هذا فرع من زمزم ممتد من زمزم من أجل الشيخ، إلى غير ذلك. وهذا مترسخ في جماعة التبليغ في هذا الكتاب الذي يعظمونه. ومن ذلك أنه يقرر أن السلام على أبي بكر وعمر رضي الله عنهما يكون بقول: جئناكما نتوسل بكما إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم ليشفع لنا ويدعو لنا ربنا. والتوسل بالأموات بدعة. يذكر في الكتاب ما يذكره بعض غلاة الصوفية من أن الكعبة تذهب إلى بعض الأولياء، حتى أنهم يبحثون مسألة: لو ذهبت الكعبة إلى بعض الأولياء فإلى أين يتوجه الناس؟ يعني مشكلة هنا، الكعبة في مكان ومكانها الأصلي في مكان، فما الذي يتوجه إليه؟ هل هو إلى جهة الشيخ الذي ذهبت إليه الكعبة لأنها موجودة هناك، أو إلى مكانها الأصلي؟ هذا موجود عند بعض غلاة
الصوفية. في هذا الكتاب يقرر هذا، وأن الكعبة قد تذهب إلى بعض الأولياء. فيه بدع كثيرة في صيغ الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم. في الكتاب تعظيم ابن عربي الصوفي الذي حكم محقق أهل العلم عليه بالكفر، معتقداته كفرية، ومع ذلك يسمى في هذا الكتاب الذي هو عمدة جماعة التبليغ ولا يمكن أن يتنصلوا منه بالشيخ الأكبر. طبعا ابن عربي الصوفي غير ابن العربي المالكي، ولذلك يقول بعض أهل العلم: عرف تعرف ونكر تنكر، عرف تعرف ونكر تنكر. قل ابن العربي بالتعريف فهذا عالم من علماء المالكية، قل ابن عربي بالتنكير بدون ال فهذا الضال الذي حكم العلماء عليه بالكفر. طبعا عمدة الكتاب الخرافات والقصص التي يدرك كل عاقل أنها كذب، وللأسف أن هذه الجماعة لا تظهر هذا لكل أحد مع أنه موجود في الكتب، ولذلك يغتر بها بعض الطيبين، ثم إذا دخل معهم حذروه من أن يسمع الطعن في الجماعة فلا ينتفع من كلام العلماء. وهذه الجماعة كسائر الصوفيين يقوم دينها على تعظيم القبور. قال سيف الرحمن بن أحمد الدهلوي: إن أكابر أهل التبليغ يرابطون على القبور وينتظرون الكشف والكرامات والفيوض الروحية من أهل القبور، ويقرون بمسألة حياة النبي صلى الله عليه وسلم وحياة الأولياء حياة دنيوية لا برزخية، مثل ما يقر القبوريون بنفس المعنى. فهذه الجماعة جماعة بدعية تقوم على البدع والضلالات، ولم يتبرأوا من هذا الطريق.